حضرنا هذه الليلة في ساحة الإرادة تلبية للدعوة اللي تنادى لها الشعب الكويتي لتضامن مع الشعب السوري وتضامن كذلك مع أخواننا في حلب. المجزرة اللي صارت في حلب أمام مرأى ومسمع العالم وسكوت معظم دول العالم، بعض الدول اكتفت بالتنديد. حنا كشعوب يعني لا نستطيع أن نقدم إلا الدعاء وحضور هذه الوقفات التضامنية انطلاقا من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا، وما يحدث في حلب هو من أشد المناكر. من رأى منكم منكرا فليغير بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. حنا اليوم مصداقا لحديث الرسول صلى الله عليه وسلم قاعد نحضر في ساحة الإرادة ونبدي رأينا ونبدي اعتراضنا على ما يحدث في حلب من مجزرة، سواء في حلب أو في سوريا بشكل عام. لكن حنا يعني لا نملك إلا الدعاء لإخواننا في سوريا، وأن يكشف عنهم رب العالمين هذا البلاء، وأن ينصرهم على هذا الطاغية أمام تخاذل العالم وأمام مرأى ومسمع العالم. نرى أن أي أعمال إرهابية تحدث كما حدثت في سوريا في أي دولة غربية، نرى التنديد والمسيرات التضامنية على مستوى رؤساء دول والمنظمات الحقوقية والعالمية، على رأسها هيئة الأمم المتحدة، تستنكر وتقوم بإجراءات فعلية، لكن رأيناها صامتة أمام مجزرة الشعب السوري. لكن حنا عزانا أن رب العالمين سبحانه وتعالى سوف ينتصر للشعب السوري ويخلصهم من هذا النظام الطاغية. إذا كان هناك من كلمة أخيرة، نشكر الشعب الكويتي اللي كان ولا زال دائما يحرص على تضامن مع جميع الشعوب العربية والإسلامية. وجدنا اليوم الشعب الكويتي تداعى لهذه الفعالية من جميع الأطياف والفئات، وبإذن الله لن تكون هذه الأخيرة إلى أن يخلص الله سبحانه وتعالى الشعب السوري من هذه الكربة. وشكرا.